شوفتكم هدية. الله يسلمك حبيبي. الله يسلمك. هدية، احنا جزيلا. ننتمي لهذه المؤسسة شرف. اللي ابوك كان معانا في يوم من الايام، ونفتخر ان احنا اليوم نكرمك وكأننا الله نكرم ناظم شاكر. لنا الفخر والله. الله يسلمك، الشرف. طول لي في عمرك حبيبي. الله يسلمك. تسلم، الف الف شكرا شكر لك جزيلا وعلى لك. جيتك. شكرا جزيلا. تسلم. العفو. شكرا. تسلم حبيبي. انت الحين صرت رجال ما شاء الله عليك. شكرا. فلازم بعد ان احنا نعطيك هديتك، لك هديتين. أي. زين؟ الهدية الأولى اللي هي هذا شعار قناة الكاس. شكرا أبو، شكرا. وانت تستاهل أكثر. شكرا لك. الله يسلمك. الهدية يعطيك. الثانية إذا سمحت لنا بيعطيك إياها الكابتن الأسطورة مالتنا خالد سلمان. روح عند بابا خالد. شكرا. خلها في الأرض، خلها في الأرض. تتوقع حيبي أي رقم هذه؟ خلها في الأرض. 8 أكيد. شكرا. تعبنا. تستاهل. لا تعبنا. بالعكس يبا. إن شاء الله أشوفك أخيرا إن شاء الله. لف المجلس لو سمحت. أيوه. بس يا رب تطلع مقاسك. إن شاء بيكبر بتصير قد إن شاء الله. هكذا. شباب اللي بيصور معنا صورة جماعية بنصور معاهم صورة جماعية.